والكيان منو علمك تصعد بالسيارة 24 ساعة؟ ماشي. هسه منو علمك؟ ما يصير، ما يصير، السيارة من طافي مخليها برا، ما يصير تصعد بالسيارة، لا تشغل السيارة وتهجم بيتنا. كيف عاد كيان؟ مو قلت لك الناس كلها تباوع علينا، تشوفنا نحن وماكو غيرنا. عمي صلوا على النبي، عين الحاسود بيعود. كيان ابني اقعد راحة، خليك هادئ. كيان منو علمك، حيدر لو كرار؟ حيدر. منو؟ حيدر. دحق عليه يحكي، دحق عليه يحكي. منو؟ حيدر. حيدر علمك؟ إيه. الا اقول للحيدر وخلي يجي حيدر يقتلك. وانت منو علمك؟ وانت اللي حيدر. انت زي حيدر؟ إيه. هسه اقول للحيدر خليه يقتلكم اثنيناتكم. فهمت ولا لا؟ شباب الكل يشترك بالقناة، هذا قناتنا الثاني الرسمي، الكل يشترك بيه ورحمة على والديك، واكتب لنا انت من وين شاهدت هذا الفيديو.